السلام عليكم. غادي نكملوا السلسله ديال الزواج. اليوم غادي ندويو على واحد الموضوع اسطوري. غادي ندويو على كيفاش تحرر من ضعف الشخصيه، كيفاش ما تبقاش عندك شخصيه ضعيفه والو، تولي شخصيتك قويه، تحرر من كاع الضعف. شفتي شي بلان كاع داك الضعف، مثلا انا قصير، انا غليظ، انا رقيق، انا مكلخ، ما غاديش ننجح في حياتي، انا ديك الدري ما غاديش تبغيني، الناس ما كيحترمونيش، بغيت نفرض الاحترام ديالي، نفرض الشخصيه ديالي مع جروب ديال الناس، والو شخصيتي ضعيفه. كيفاش تحرر من هادشي؟ تولي شخصيتك قويه، عندك قيمه مع الناس، ما كتنتقدش راسك، ما كتعايش راسك، كتحترم راسك، كتبغي راسك، كتقدر راسك. كيفاش توصل لهاد القوه؟ فهمتي بلان؟ شخصيتك قويه، كيفاش توصل لهاد البلان؟ تصنت. النقطه الاولى، دابا ركز معايا مزيان لهادشي اللي غنقول، ركز على هاد النقطه اللي غنقول لك دابا في المشاعر ديال البشر. حنا كبشر المشاعر ديالنا كاينين 3 ديال المراتب في المشاعر ديالنا، 3 ديال المراتب، بحال قلتي واحد السلم ديال المشاعر ديالنا. كاينين 3 ديال المراتب. المرتبه الاولى ديال الضعف كتسمى ضعف الشخصيه. شنو هما المشاعر اللي كيكونوا عندنا في هذه المرحله ديال الضعف؟ شخصيتك ضعيفه، طاقه سلبيه وشخصيه ضعيفه. شنو هما الاحاسيس اللي كيكون عندك؟ الغضب، كتكون كتكعى، كتعصب، هادو هما المشاعر ديال الضعف. الغضب، الخوف، كتكون كتخاف، الخوف، كره الذات، ما كتحملش راسك والو، فهمتي بلا؟ ما كتحملش راسك، كتكره راسك. الخجل من الذات، ما كتبغيش تقول شي لعيبات الناس يعرفوهم عليك والو، كتخزنهم، فهمتي بلا؟ كتخجل من راسك والو، كتخجل بزاف. الرغبه، كتعلق بشي حوايج، فهمتي؟ كتعلق بشي لعيبات، باغي شي لعيبات وباغي، متعلق بالحوايج، متعلق بهاد الدريه، متعلق بهاد الخدمه. الرغبه في الاشياء، هادو هما المشاعر ديال الضعف، فهمتي؟ الكره، الخوف، الغضب، التعلق، فهمتي بلا؟ هادو هما المشاعر ديال الضعف. هذه المرتبه الاولى، فهمتي بلا؟ كنكونوا فيها. خصك تسعد، انت خصك تسعد الشخصيه ديالك باش تولي قويه. خصك تسعد، غتسعد. المرتبه الثانيه شخصيه معتدله. شنو هي شخصيه معتدله؟ كيكونوا عندك مشاعر ديال قبول الذات، كتقبل راسك، هذه شخصيه معتدله. قبول الذات. الحياديه، شنو هي الحياديه؟ هو انت ما كتقولش دابا انا فيا مشكل، لا كتولي تشوف من الفوق، فهمتي بلا؟ كتولي تشوف الحياديه، ما كتجيش من انا لا كتطلع الفوق. انا نشرح لك مزيان هذه الحياديه، كتطلع من الفوق وكتشوف راسك وكتشوف الشعور اللي كتحس به. انا نشرح لك مزيان الحياديه. هذه هي المرتبه ديال الشخصيه المعتدله. عاد المرتبه ديال الشخصيه القويه كتطلع لها هي مشاعر ديال الحب، كيكون عندك الشعور ديال الحب. السلم، بيس، انت بيس، بخير مع الناس ومع راسك، بيس، شعور ديال السلم. السعاده، بخير، سعيد وفرحان. والتنور، فهمتي؟ دماغك يكون منور، تنور. هذه هي المرتبه الاخرى، فهمتي؟ المرتبه الاخرى ديال الشخصيه القويه. كاينه مرتبه الدنيا هي السفلى، المرتبه العيانه، شخصيه ضعيفه. وكاينه مرتبه ديال الشخصيه المعتدله. 3 المراتب. دابا انت كيفاش غتطلع من شخصيه كتكره راسك، الذنب، كتحس بالذنب، شعور بالذنب، فهمتي؟ الذنب حيت طرالك بلانات وداروا لك ناس بلانات، شعور بالذنب، الخجل من الذات، الغضب. كيفاش تنتقل من هذه المرحله ديال المشاعر العيانه السفلى ديال الضعف وتطلع للشخصيه المعتدله، عاد تطلع للشخصيه قويه؟ كيفاش غدير؟ صنت. هذا هو البلان. ركز دابا، ركز معايا الشيء اللي غنقول دابا. باش انت تحرر من هذا الضعف ومن هذا الكره ديال الذات والخوف والغضب والذنب، هذا الشعور كامل تحرر منه، كيفاش دير؟ اول حاجه واهم حاجه، خاصك تحرر من دور الضحيه. كتلعب دور الضحيه، خاصك تحرر من هذا. هذه هي الحاجه الاولى. ما تبقاش تشوف راسك انك ضحيه، انت واحد الضحيه. كيفاش ضحيه؟ يعني طاري لك بلانات والناس داروك بلانات. هذا الاستاذ ظلمك في النقطه، هاد الدريه بعدات عليك، قمعاتك، والديك داروا منك كنتي صغير، داروك. خاصك تحرر من الدور ديال الضحيه. طرا ليا وداروا ليا، تحرر منه. هذا هو الحل الاول. الدور ديال الضحيه خاصك تحرر منه. ما تبقاش تشوف راسك بانك انت راك داروا لك الناس شي بلانات خايبه وطري لك شي بلانات، انت ما تبقاش تشوف هاد البلان. كيفاش غدير تقول لي زكريا كيفاش ما نبقاش نشوف راسي ضحيه؟ انا فيكتيم، كنشوف راسي فيكتيم، داروا لي الناس هذا، انا الدوله دارت لي كذا، وانا الدريه دارت لي كذا، وفهمتي؟ وطاري لي بلانات، ومثلا شي دري دار لي كذا، وملي كنت صغير طراو لي بلانات، عقدوني. واحد الدري مثلا، واحد البلان طرا واحد الدري، فكرت مسكين الله يشافيه، واحد الدري باز دريه في القيسم، هو يحملوا الاستاذ في القيسم، فهمتي؟ هو يتعقد،
ما بقاش كيميل للدريات، تعقد من داك البلان. كيفاش دابا انت تحرم من هاد البلانات؟ هاد البلانات خايبين ماشي كيطراو لك. بالسيد الريه حملك الدري، حملك الاستاذ في القسم قدام بنادم، قدام الدريات، صافي تعقدتي، ما بقيتيش كتبغي سميتو، كتبغي الدريات، ما كتبقايش كتميل لهم. كيفاش تحرم من هاد المشاكل، تحرم من هاد العقد؟ طراك شي بلان كنتي صغير، فهمتي بلان ناس داروك شي بلان، ودابا حياتك دابا انت داروا لك بلانات، شي ناس بلانات داروهم لك ناس، دابا شي وحدين انت ما كتحملهمش داروك بلانات. كيفاش تحرم من هاد البلان؟ ما يبقاش عندك البلان والو، تولي انت كتحس براسك بخير عقل. غتحرم من هاد البلان بالمسامحه، كتسامح. هذا هو الحل الاول، كتسامح. اي واحد دارلك شي بلان كتسامحو، كتسامح والديك، كتسامح ملي كتسامح كتحرر. واش فهمتي بلان؟ اي واحد دارلك شي بلان كتسامحو، واش فهمتي بلان؟ ما كتبقاش صات غنرد لك غنتقم منك، كتسامحو. صنط راه ما كنقولش لك سامح الناس باش دير اجار، حيت انا باغي لك الخير، دير اجار، تكون انسان زوين، بحال كيف كنقولوا مثلا في الجامع سامح الناس. ماشي هو هذا البلان، ما كنقولكش سامح الناس باش فهمتي تدخل الجنه والعباد، هادشي راه مزيان، ولكن ماشي هو هذا السبب. غتسامح الناس باش شخصيتك تولي قويه. واش فهمتي بلا؟ شخصيتك تولي قويه، كتحرر، انت كتحرر، كتسامح الناس كتحرر، شخصيتك كتحرر، هذيك الطاقه السلبيه ما كتبقاش. المسامحه قوه، طاقه ايجابيه. انك كتحقد وكتكره وناري غتنتقم وغترد الصرف، هذا ضعف. شحال من واحد كيسولني زكريا بغيت ننتقم، هذيك الدريه اللي كانت عاجباني قمعاتني او خانتني ودارت لي واحد، بغيت ننتقم منها. انت في ديك اللحظه ملي باغي تنتقم في الضعف، انت في واحد الشعور ديال الضعف، باغي تنتقم، انت في طاقه سلبيه غتبقى فيها، انت في المرتبه السفلى اللي قلنا ديال سميتو الكره الذات، الخجل من الذات، الذنب، احساس بالذنب، احساس بالذنب والغضب. انت في هذه المرتبه، شفتي بلان؟ خصك تصعد للسلم، صعد الشخصيه المعتدله ثم الشخصيه القويه، السلم بيس. الشخصيه المعتدله، الشخصيه القويه، السلم والحب، كتبغي الناس واللعب، كتبغي الناس، هذيك اللي قمعاتك كتبغيها، كتبغي لها الخير، هذيك اللي قمعاتك وما عرفتش كتبغيها. تخيل معايا دارت لك وانت كتبغيها عادي، هذه هي القوه. المسامحه، واش كتسامح؟ القوه ماشي كتسامح باش تكون ظريف، باش تكون انسان مزيان، كتسامح باش شخصيتك تقوى. هذه هي النقطه الاولى، كتسامح والديك ما عرفت شنو داروك ملي كنتي صغير، كتسامحهم، ما كتبقاش عاقل. دابا انت مع خوك، دابا كتعيش مع خوك، دار لك واحد البلان، خوك دار لك شي بلان عقدك ولا دار معك شي مشكل، كتسامحوا. شتي بلان؟ ماشي كنقولك سير عندو دوي معاه كيفاش تتعامل معاه، ماشي كيفاش كتحس القلب ديالك، كيفاش كتحس الاحاسيس ديالك، كتسامحوا صافي، سامحتك، فهمتي؟ كتسامحوا. شتي بلان؟ صافي ما بقيتيش باغي ترد ليه الصح، ما بقيتيش كتحس بواحد الحاجه، خصك ما فهمتي، خصك ما كتحملوش حاقد عليه ولا ديك البلان، كتبقى ديما تفكروا كيمرضك، لا كتحرر، صافي كتحرر، فهمتي؟ من هذيك التزيار كتطلق، صافي كتسامح. شنو كيبدا؟ ابداع، ثقه في النفس، القوه، من هنا كتجي القوه. كتسامح اي واحد دار لك شي بلان واستاذ ظلمك، كتسامح. المسامحه، واش هادشي بلان؟ هذه هي الطريقه الاولى. غنعطيك دليل او تكنيك علاش خصك تسامح، علاش انت خصك تسامح، تكنيك واعر اسطوري تصنت. علاش انت خصك تسامح؟ تقول لي زكريا دابا هذا دليل البلان، علاش خصني نسامحو؟ قلت لك علاش، بعدا باش شخصيتك تولي قويه، ولا نعطيك بلان اخر، دليل اخر علاش انت خصك تسامح. خصك تسامح تصنت، كتقول هذاك خونا اللي دار لي البلان، مثلا شي واحد شفرك مثلا، كتقول بانه هو شفرني بالمنظور ديالو الخاص، عنده منظور، عنده تبرير ديالو الخاص. صاحبي دابا انت كتشوف هذاك البلان ما خصوش يدار لك، ما خصوش يدار لك بالمنظور ديالك، ولكن بالمنظور ديالو هو خصو يدار لك داك البلان، خصو ياديك ولا خصو يشفرك بالمنظور ديالو. مثلا شفرك هو بالمنظور ديالو ما عنده ما ياكل، هذا هو التبرير ديالو. واش فهمتي بلان؟ كتشوف التبرير ديالو هو، واش فهمتي بلان؟ هذا الشيء علاش خصك تسامح، هذا تكنيك باش تقنع راسك علاش انت خصك تسامح. هذا هو البلان، قول راسك انا هذا خونا كنشوفو اذاني، هذا بالتبرير ديالي، بالعقليه ديالي، بالمنظور ديالي، بالعقليه ديالي كنشوفو بانه اذاني، ولكن هو باللوجيك ديالو وبالعقليه ديالو والتبرير ديالو خصو ياديك وخصو يدير لك وخصو يدير لك. واش هادشي بلان؟ دابا انت دريه بعداتها لك، خلاتك كتقول بنت الحرام خلاتني، قمعاتني، خانتني، هذا اللوجيك ديالك والتبرير ديالك. هي بالعقليه ديالها وبالتبرير ديالها عندها تبرير ديالها الخاص علاش خلاتك، ما بقاش كتحس بالحب جيتك، فهمتي؟ مثلا غتمشي لبرا وانت في المغرب، هذا هو اللوجيك ديالها، ما تقدرش تبقى معاك في المغرب، غتمشي لبرا، هي غتسافر، غتمشي لبرا ما تبقاش معاك، هذا هو اللوجيك ديالها، هذا هو التبرير. كتلقى تبريرات، فهمتي؟ كتفهم تبرير، كتدور، كتولي انت
كدورها بطريقه ايجابيه، كتاول هذاك الموقف دارك خونا دار شفرني، كتلقى تبرير ايجابي. راه شفرني يمكن ما عندوش ما لقى ما ياكل، داكشي شفرني كتلقى لها تبرير ايجابي، كدورها قوه. شفتي بلا كتولي تسامح اي حاجه طرات لك، كتسامح. ما كتبقى تصنع، ركز على هذه النقطه، ما كتبقاش تقول داروا ليا داروا ليا داروا ليا دار ليا طرا ليا طرا ليا، لا ما تبقاش ضحيه، كتخرج من الدور ديال الضحيه كتقلبها. عندهم بلانات، راه باللوجيك ديالو والتبرير ديالهم كاين تبرير داك البلان، علاش داروا داك الغلط معايا، علاش ظلموني، علاش عداوني، كاين تبرير داك البلان، كتلقى ليها كتفهمها، كتلقى ليها فهمتي طرق كيفاش تخرجها. شفت ما كتبقاش في الدور ديال الضحيه، داروا لي هذه الدور ديال الضحيه ضعف، كتكون في المرتبه الاخرى اللي قلنا ديال الشعور بالذنب، كره الذات، اللوم، فهمتي الخجل من الذات، كتكون في هذه المشاعر ديال الضعف. خصك تطلع هذا السلم، فهمتي بلا قبول الذات، قبول الذات صافي كتقبل، اتعقل اي حاجه طرات لك كتقبلها، ماشي كتقبلها وكتسامح صافي، كتسامح كلشي، كتسامح قوه. شخصيتك والله تتولي حديديه. عرفتي شنو هي حديديه؟ حتى شي حاجه ما كتاثر لك، شفتي حتى حاجه ما كتاثر لك. صراحه نقول لك واحد النقطه مهمه، الشيء اللي ما سامحتيش اش كيطرا؟ افترضوا مثلا شي واحد داك شي بلان، مثلا شي واحد شفرك وما سامحتيش، انت في المستقبل مرشح انك تشفر. هاد اللان هادي قاعده، هادي اي شعور كنحسوا به كيبقى فينا كنطبقوه في المستقبل، كنديروه، فهمتي بلا كتولي تجذب نفس تصنت، كتولي تجذب نفس الاحساس اللي كتحس به، نفس الاحساس اللي كتحس به كتجذبه. مثلا الحقد كتجذب الحقد، فهمتي بنادم كيحقد عليك وانت كتحقد على الناس. الا حقدتي، الا شي مثلا حقدتي على شي واحد غتلاقى مع واحد غيحقد عليك، فهمتي كتجذب نفس الطاقه، نفس الطاقه كتجذب، الطاقه كتجذب اختها. عقل على الهضره، الطاقه كتجذب اختها، يعني الشعور ديال الحب كيجذب الحب، الكره كيجذب الكره، الغضب كيجذب الغضب، فهمتي بلان؟ يعني كنت كنتعصب كنتصاحب مع دراري كيتعصبوا، كنتلاقى معاهم كنجذبهم، دراري كيتعصبوا. ديما كتجذب شنو انت الاحساس اللي كتحس به. الا كنتي تايق في راسك كتجذب دراري تايقين في راسهم، كتلاقى مع دراري تايق في راسو. كنتي ضعيف كتجذب دراري ضعاف، ديما الطاقه كتجذب اختها. واش هادشي بلان؟ الا بديتي كتكره بنادم وكتحقد غتجذب نفس البلان. مثلا شي واحد شفرك وانت ما تصرطاش لك، ما بغيتيش تسامح، مرشح انت انك تشفر في المستقبل، مرشح انك تشفر في المستقبل مرشح انك، حيت بقى في كريك الطاقه غتقدر تشفر في المستقبل، حيت ما والو ما سامحتيش، فهمتي بلا نفس البلان غديرو، نفس الطاقه اللي طراتك غديرها، فهمتي. ومرشح انه تلاقى مع دراري كيشفروا وتصاحب معاهم، فهمتي بلان نفس الطاقه، فهمتي بلان نفس الطاقه. شي دراري غيجيو عندك ماشي غتصاحب معاهم حيت هما غيبغيو يشفروك، غتصاحب معاهم الشفاره غيبغيو يشفروك، غطرا نفس الطاقه غطرالك. واش فهمتي بلان نفس الطاقه كتجذب اختها. عمرك تبقى تحس بهاد المشاعر ديال فهمتي ديال الكره وديال والو. سامح، ما تحقدش، سامحتك صافي، درتي ديك البلان صافي سامحتك عادي، فهمتي كتسامح صافي كتحرر، فهمتي شخصيتك كتحرر، كتولي شخصيتك قويه. هذه الطريقه الاولى كيفاش انت تنتقل من دوك المشاعر ديال الخوف والكره والذنب، دوك المشاعر الخايبه، الشخصيه القويه، فهمتي من الضعف للقوه، من الشخصيه المعتدله كتقبل راسها الشخصيه كتبغي الناس قويه، كتبغي الناس، كتحب الناس سعيده، فهمتي بيس، فهمتي ومتنوره. هذه هي الطريقه الاولى. دابا الطريقه الثانيه تصنت، الطريقه الثانيه دابا الطريقه شي هاد الطريقه اللي نقول لك شتي الا شديتها هي في الفيديو بوحدها، الا فهمتها هي بوحدها في الفيديو صافي كافيه. هاد الطريقه اللي غنقول لك ركز، هادشي اللي غنقول دابا الا شديتي هاد التكنيك اللي غنقول لك دابا، هاد الطريقه اللي غنقول لك دابا صافي شديتي ربحتي، عندك الذهب كنز. طريقه واعره، تكنيك واعر. تصنت دابا حنا افكار ديالنا شنو هي؟ نقولها لك بعدا عاد نشرحها لك. نقول لك تحرر من التصنيفات، كتحرر من التصنيفات. تصنيف انا شنو هي التصنيفات؟ هي كتقول انا حشومي، صنفتي راسك، هذا هو التصنيف. انا حشومي، صنفتي راسك، انا حشومي، تحطيتي في الخانه ديال حشومي. انا مكلخ، صنفتي راسك. انا رقيق، صنفتي راسك. انا ما كنجحش في حياتي، دريت ما كيبغونيش، صنفتي راسك. هذا التصنيفات، كتحرر من التصنيفات. صنت دابا شديتيها، انا نشرحها لك كيفاش غدير. دابا تصنت حنا كبشر ملي كنكونوا جالسين مثلا جالس بحال هكا كنفكر افكار كيجيوني
كتجيني فكره مثلا انا حشومي، شنو كندير؟ كنعتقدها انا حشومي، كنعيشها، كنعيش الفكره. فهمتي بلان جالس بحال هكا كيجيوني افكار ايجابيه مره ولكن كيجيوني مع شنو؟ افكار سلبيه. مثلا انت مريح في القهوه ولا مريح في البحر بحال هكا، كتكمي كاره ولا جالس بوحدك ولا شي لعيب جالس بحال هكا، كيجيوك افكار انا مكلخ، انا ما غاديش ننجح. مثلا جاوك افكار ايجابيه، مثلا تخيل دابا حنا غنناقشوا الافكار السلبيه، جاوك افكار ايجابيه، ولكن دابا في هذه اللحظه جاوك افكار سلبيه، جاوك انا عروبي انا مكلخ، جاتك هاد الفكره دابا كتجيك. هاد الافكار هما اللي كيخليوك ترجع للور، هاد الافكار السلبيه هما اللي كيخليوك ترجع للور. انت كتعيشهم في ديك اللحظه. صنت ما غاديش نقول لك غير الافكار ديالك السلبيه الى افكار ايجابيه، لا ماشي هو هذا التكنيك، ما خدامش هاد التكنيك. عطيك تكنيك اسطوري، قلت لك شديتي الفيديو كامل. صنت انت هاد الافكار كيجيوك كتعيشوا. مثلا غادي في الطريق بانت دريه زوينه قرطاسه، غادي في الطريق ويتبان لك، بغيت توقف عليها ويقول لك دماغك غتبقى معاك، بلا ما توقف عليها غتبقى معاك، ما تبغيكش غتبقى معاك. جاتك هاد الفكره كتجيك بحال هكا، شنو كدير انت؟ ما كتوقفش عليها. يعني الافكار كيخلوك ترجع للور، ما كدير والو في حياتك. فهمتي؟ هادو هما الافكار جاتك غتقمعني صافي، كتقلب الستعود ما كتمشيش عندها. صنت التكنيك هو شنو؟ في بلاص ما تعيش الافكار، كيجوك الافكار مثلا كتعيشهم. انا مكلخ، كتعتقد على راسك هذيك الدريه غتقمعني وكتعيش، كتقلب الستعود غتعيشيها، قلبتي الستعود مشيتيش عندها غتقمعني. شنو كدير؟ كتلاحظ الافكار ديالك. فهمتي؟ كتلاحظ مثلا غادي في الطريق بانت لي دريه قرطاسه ويقول لي دماغي غتقمعني، كنلاحظها، كنلاحظ الافكار ديالي. هذا هو التكنيك، كتلاحظ الافكار، كتولي تلاحظهم. عارف مثلا التامل كيديروا ميديتاسيون، شنو هو الدور ديال هذا؟ هو الدور ديال التامل. علاش التامل كينجح وعلاش التامل واعر وعلاش بنادم باغي يدير التامل؟ على قبل هذا البلان كتريح بحال هكا نص ساعه ولا ثلث ساعه، كتبدا تفكر، ما كتكونتروليش الافكار، غير كتلاحظهم. فهمتي؟ كتريح، ما كتحكمش في الافكار تغيرهم ولا لا، غير كتلاحظ، كتلاحظ. حيت لا حاولتي تغير كتضارب معاهم، كيوليو سلبيه في سلبيه. نعطيك مثال، مثلا في قيسم كاينين دراري، مثلا دراري قباح ودراري ظريفين. انا كلفتك قلت لك شوف حضي الدراري اللي قباح قيدهم لي في ورقه، اي واحد دار صداع في قيسم قيدو في ورقه، قلتها لك طلبتها منك هذا، اي واحد دار صداع قيد لي سميتو في ورقه. انت حاضي الدراري في القيسم كيديروا الصداع، وحدين ما كيديروش، وانت تمشي عند واحد دار صداع مشيتي عنده، اش درتي دابا؟ مشيتي عنده غينوض صداع في صداع. هذه ملي كتبغي تتحكم في الافكار، فهمتي؟ كتبغي تتحكم في الافكار، مشيتي عنده بغيت تضارب معاه، علاش غدير صداع؟ ريح اصاحبي. شنو خصك دير؟ الاستاذ قال لك غير راقب، ما تمشيش عنده، غير راقب، كتب السميه ديالو، اللي دار صداع كتب السميه ديالو، كتراقب الافكار. هذا هو البلان. فهمتي المثال؟ كتراقب الافكار، ماشي كتدخل، ما كتدخلش في الافكار، كتراقب. صنت كتراقب الافكار ديالك. يعني انت مريح بحال هكا في القهوه، كيكون دماغك انت غليظ، كتلاحظها، كيولي عندك وعي بالافكار. شنو كيطرا؟ هذا الوعي اش كيخليك؟ كيوليو افكار حياديين، كتولي حيادي. انا نشرح لك كيفاش حيادي، غتفهمها ساهله. حيادي كتولي محايد، الافكار ديالك محايده. كيفاش؟ ما كتنسبهاش لراسك. مثلا انا حشومي وعيت بها، قلت انا حشومي، لاحظتها اش كيطرا؟ انا حشومي. هذيك حشومي ما كتبقاش كنقولها على راسي انا حشومي، كنولي نشوفها. يعني حشومي ما كتبقاش نسبها لراسي انا حشومي حشمان، كتولي كنشوفها من الفوق. انا حشومي، ما كنبقاش نحس بانني انا حشومي، كنولي نشوفها من الفوق. كنراقب الفكره، انا مكلخ، كنراقبها من الفوق، انا مكلخ. لاحظتها ملي كتلاحظ الفكره كتولي محايد، ما كتنسبهمش لراسك، ما كيبقاوش الافكار كتنسبهم من راسك. انا مكلخ، انا عروبي، ما كتبقاش تنسبها لراسك، كتولي تشوفها من الفوق، واعي بها. واش فهمتي بان؟ كتقدر تختار الافكار. هذا هو البلان، كتولي تختار الافكار ديالك. يعني انا مريح مثلا، نعطيك مثال في البلان ديال توقف على دريه، بانت لي دريه قرطاسه زوينه واعره، دريه بوغوسه، قال لي دماغي غتبقى معاك، كنلاحظها، غتوقف عليها غتبقى معاك. لاحظت هذه الفكره، انا دماغي دابا قال لي هذيك الدريه غتبقى معاك، كنولي نلاحظها، ما كتبقاش الفكره تاثر عليا. هذه هي حياديه، ما كتبقاش الفكره تاثر عليا. قبل كنت كنعيشها غتقمعني وكنجلس ما كنبقاش عليها حيت تقمعني، كنعيش الفكره. لا دابا كنطلع الفوق وكنشوفها غتقمعني، كنشوف الفكره من الفوق غتقمعني، كنشوف الفكره بحال هكا، كنولي نختار الافكار ديالي، كندير تصط كنختار الفكره ديالي. لا غنمشي عندها ما غتقمعني ما والو، غنوقف عليها واخا لا قمعاتني غنلقى لها شي جواب، كنختار فكره اخرى وكنمشي عندها. ها هي ديك الفكره ديال غتقمعني ما دارت والو. كتولي تختار الافكار، كتولي ماشي الافكار ديالك
ايجابيين كلهم، لا واخا يكونوا سلبيين كتلاحظهم ما كيأثروش فيك، كتولي تعزل الافكار ديالك، كتعزلهم. هاد حيادي، افكار كيوليو حياديين انت من الفوق. هاي الفكره، بلاصه ما كنعيشها بحال هكا كنولي نشوفها من الفوق. انا حشومي كنشوفها من الفوق، فهمتي بلان؟ ما كنسبهاش لراسي، ما كتبقاش انا حشومي، كنحس بها وبالتالي كنولي حشومي وكنعيشها حشومي، وكنمشي ما كندويش مع الناس وحشومي، لا كنشوفها من الفوق. انا حشومي ما خداماش ليا الفكره، كنحيدها وكنعزل فكره اخرى، كنختار فكره اخرى. انا حشومي، انا غليظ، انا رقيق، صافي دماغ قالك انا رقيق، كتلاحظها بق، كتشقى ما كتحيدها، كتعزل فكره اخرى. مراقبه الافكار، كتلاحظ الافكار ديالك، فهمتي بلان؟ فهمتي هاد الفكره؟ راه بغيتك تشد هاد الفكره، الا شديتيها حياتك غتغير صاحبي، غتولي تلاحظ الافكار ديالك كاملين. اي فكره سلبيه كتلاحظها، كتغير كتلاحظها، كتحاول تدار معاه كتلاحظها، صافي وكتختار. فهمتي؟ كتختار افكار ايجابيه وكتخلي ديك الفكره تدور، ما كدير لك والو. كتختار الفكره ديال انا شخصيتي قويه ما حشوميش، كنختار هاد الفكره. فهمتي بلان؟ كيولوا دوك الافكار السلبيه ما كيديروك والو، كتفكر فيهم ما كيديروك والو. انا حشومي كتجيك ما كدير لك والو حيت واعي بها، انت واعي بها. انا حشومي لا ما خداماش ليا، لا انا ماشي حشومي، لا وقفت عليك الدريه غتقمعني، كتجيك الفكره، لو وقفت عليها غتقمعك. لا علاش تقمعني؟ نقدر تقمعني الدريه، هذه الفكره عندي. لا ما تقمعنيش، ولا قمعتني نلقى لها شي جواب، كتمشي عندها كتغير. فهمتي؟ انا ما غنجحش، هذه فكره ما غنجحش. كيفاش ما غنجحش؟ لا علاش لا؟ انا وعيتي بهاد الفكره، غنختار فكره ايجابيه غننجح. فهمتي؟ انا قاد ننجح، كنختار الفكره، والفكره كتولي دايره في راسي ولكن ما دايره والو، حياديه ما دايره والو، غير فكره ما دايره والو، ماشي كنسبها لراسي ما دايره والو. صافي كتوصل. واش فهمتي بلان؟ كتولي تختار الافكار ديالك. هذا هو البلان، هذا هو التكنيك. غنختموا بواحد البلان. شحال من واحد كيقول زكريا بغيت نفرض الشخصيه ديالي، بغيت الناس يبداو يحترموني. فهمتي؟ بغيت الناس يبداو يحترموني، مثلا في القسم يحترموني. بغيت فهمتي نفرض الشخصيه ديالي مع صحابي مع الدريات في العائله، بغيت نفرض الشخصيه ديالي. تصنع نعطيك واحد البلان، انك كتقول بغيت نفرض الشخصيه ديالي، بغيت الناس يحترموني، هذا ضعف حيت انت محتاج الاحترام، محتاج الناس يشوفوا شخصيتك. لا ماشي هي دي العقليه خصها تكون عندك، ها هي العقليه خصها تكون عندك. عقل، ركز. الناس احترموني ولا ما احترمونيش شغلهم هذاك، اللي احترمني مرحبا، اللي ما احترمنيش بسلامه، شغلهم هذاك. ماشي خصني نفرض الاحترام ديالي، لا انت ما محتاجش الاحترام. خصني نفرض شخصيتي، لا شخصيتي سواء شافوها شي ناس لا شافوها شي ناس مرحبا، شافوها انها واعره مرحبا، ما شافوهاش بسلامه. اللي قدر شخصيتي وشافها واعره مرحبا، اللي ما شافهاش واعره بسلامه. هذه العقليه ديالك، هذه هي المونطاليتي ديالك. ماشي خصني سميتو، خصهم فهمتي يحترموني، خصهم يشوفوا شخصي، خصهم يشوفوني واعر. لا ما تبقاش عندك هاد الحاجه انك تثبت راسك، انك الناس يحترموك، ما تبقاش عندك. تحرر من هاد الحاجه. هذه هي العقليه تكون عندك، غتلقى الناس كيحترموك، غتلقى الناس كيقدروك كيشوفوك واعر. هذه العقليه خصها تكون عندك. هذا هو الفيديو ديال اليوم. الحصه الجايه غندوي معلومات اخرى. نتمنى تكونوا استمتعتوا كلاس معكم. تهلاو في راكم.